البنات تاع هذا الوقت يحبوا يغيروا في وجههم، تقول لك ننفخ شواربي، نديروا بوتوكس بوتوكس بوتوكس. كاين البنات نوجه لكم هالهضره عليكم. كاين وحده، اي وحده تشوف وجهها في المراية تحب تقول لك انا لا لا نيفي نصغرو، ندير تغير هكايا، خدودي نفخهم، ندير فمي par exemple ندير بوتوكس. انا مانيش حابة ندير اي تغير، راني حابة وجهي يولي برك كيما كان، هذا ما كان. صح تشوفوني نضحك، تشوفوني لانه انا ما استسلمتش كامل هذا واش راني، ما انا مستمرة، ماذا بيا نولي وجهي كيما كان.